الله يكون في العون. طيب بس شوفونا تبغونا نرجع ولا كيف؟ ايش الوضع؟ لانه صرت لنا قلق هنا على السيكلاس. ايش الطيارة معلش يا سيتو؟ A32787 كوالالمبور رايحين على كوالا. بدك شيء أنظرية؟ شوف هذه الرحلة نسيت ولدها في الصالة مسكين. ايش؟ السعودية A32 from dispatch. Go ahead. Sir, confirm you are returning back to the gate. والله احنا مستنيين على ايش يقول. Confirm reason please. اقول لك معانا one passenger she left her baby in the terminal and she refused to continue the flight. اوكي يا راجل left her baby in the terminal. الله المستعان، جديد هذا والله. الله المستعان. بس شوفونا تبغون نرجع للجيت ولا كيف؟ اوكي يا راجل.